السلام عليكم البنات، معكم نادو cuisine. جيت ندير معكم جواز مع الحميس. تبعوا la vidéo حتى الاخر. جبت الطاجين ديالي، درت فيه 4 مغارف تاع الزيت، حبيبه تاع البصل، نص صدر تاع الدجاج، les épices، فلفل كحل، الملح، توابل تاع الدجاج. خلطته مليح وحطيته فوق النار يتقلى على غردو. مور ما تقلالي نحيت هذاك الصدر تاع الدجاج حطيته à côté. جبت الخضرة ديالي ستفتها لداخل، فيها زروديه، البطاطا واللفت والقرعه والبسباس. شوفوا يا البنات كيفاش تقلالي. ودوكا راني مرقته بزوج كيسان تاع الماء وحطيته à côté يطيب. دوكا جبت الحار ديالي قطعته وحطيته في المقله وحطيته فوق النار يتقلى. من بعد درت له الزيت وزوج سنينات تاع الثوم، الحبيبة تاع الطوماطيش، وزدت خليته يتقلى مليح. دوك نديرو في طبق التقديم ودوك نولي ليكم. شوفوا يا البنات دوكا الطبق تاعي كيفاش جا الله يبارك يشهي. شهيتكم في الجنة. والحميس ديالي درت له زيت زيتون وقدمته. شوفوا ما فيهش المرقه بزاف، فيه غير شوية. وشوفوا الحميس جا حار يقتل. ماذا بيا تجربوه البنات وديروا لي j'aime. اني نشوف فيكم تشوفوا في les vidéos ما ديروا لي j'aime، ديروا لي abonner واعطوني رايكم في les commentaires. باي باي البنات.